عليكم السلام. أهلا بكم محبتي في هذه الحلقة 225 من برنامجكم لحظات قرآنية، ونحن في الحلقة الأخيرة من هذا العنوان: ماذا لو جاء النبي الآن؟ طبعا النبي لو جاء الآن هيقول نفس الكلام اللي كان بيقوله وهو في مكة. يعني هيخش على المسجد وهيسمع بقى الأذان، وفيه بقى يعني رسول محمد رسول الله، ويلاقي مكتوب على الحيطان الله محمد أبو بكر وعمر عثمان علي. هلاقي كل الحاجات دي كلها. هو كان في مكة وقف ضد هذا، قال الكلام ده غلط. انت من الممكن جدا بقى لما تيجي تبني مسجد، يعني انت لما تيجي تبني مستشفى سميه مستشفى فلان، تبني مدرسة سميها مدرسة فلان، لكن المسجد لا يطلق على المسجد إلا أن يكون تابعا أو أن يكون مسجد الله سبحانه وتعالى. لا يسمى باسم شخص، مش مسجد أبو بكر الصديق، مش مسجد عمر بن الخطاب، مش مسجد الشيخ زايد، مش مسجد الحسين. ما ينفعش. وده اللي عمله خاتم النبي عليه السلام، يعني وأن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحدا، وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا، قل إنما أدعو ربي وأشكو ربي أحد. فهيعمل نفس الحكاية لو بعث، هيروح لمسجد الحسين ويقول لهم ايه الكلام ده؟ المساجد بتاعت ربنا، ما يصحش ان انت تسمي مسجد الحسين او مسجد كذا او مسجد كذا. هيقولوا ده فيه ضريح. اقول لهم الله ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم ان كنتم صادقين، الهم ارجون يمشون بها ولهم ايدي يمشون. هيقول نفس الكلام اللي كان بيقوله في مكه. الله. هيقولوا له لا ده موجود في البخاري قال كذا وقال كذا. البخاري قال يعني من عاد لي وليا فقد اذنته بالحرب. قالوا البخاري مين هو البخاري ده؟ قالوا البخاري موجود 2000 2000 اوزبكستان. انا ما اعرفش حاجه اسمها البخاري. هيقول الله الازهر بيقول كذا. قالوا الازهر مين؟ هيقولوا الامام الاكبر، الامام الاكبر للمسلمين. هيقول يعني هيقول لهم الله يعني شيخ الازهر هو الامام الاكبر للمسلمين؟ امال انا ابقى ايه؟ يعني انا الامام الاصغر مثلا؟ الله. هيقولوا له الله طب انت مش رحت القبر بتاعك؟ قال له قبر ايه؟ احنا بنحج القبر بتاعك. قال له انت يعني اذا ده بدع زي ما انت بتقول، يعني تحجوا القبر بتاعي؟ طب وانا كنت انا بحج القبر بتاعي؟ هيروح كربلاء. ايه يا اخوانا انتوا بتعملوا اللي بتنيلوه ده؟ ايه الكربلاء وتروحوا وتعملوا الهيصه دي كلها؟ هيروح قم يلاقي قم مدينه مقدسه. الله فين قم دي يا اخوانا؟ انا ما اعرفش حاجه اسمها قم. هيقولوا له بس انت كافر، انت منكر سنه، وهنقيم عليك حد الرد لانك انت قلت كده. قالوا انا قلت ايه؟ قال قلت من غير دينه فاقتلوه. هيقولوا طبعا انا قلت يعني ازاي بقى يعني من غير دينه فاقتلوه؟ انا ما قلتش الكلام ده. يعني معناها واحد نصراني دخل في الاسلام غير دينه تقتلوه؟ واحد يهودي دخل في النصرانيه يقتلوه؟ واحد بوذي دخل في الاسلام يقتلوه؟ انا الكلام ده كله هيقولوا ده ما هو موجود في البخاري، ويعني لا يحل دم مسلم الا بثلاث، موجود في صحيح مسلم. يقولوا ما انا ما اعرفش لا صحيح البخاري ولا صحيح مسلم، انا عندي كتاب واحد هو الصحيح والصادق المصدق اللي هو القرآن الكريم. هيقولوا بس انت قرآني اقتلوه. اهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. ولا تنسوا المشاركة بشير ولايك. وعليكم السلام.